هذا درج ينزل برحلة على الأنفاق. بس رح فرجيكم شو بقصد بالأنفاق. في رافعة وفي جدا يعني خلال نزلت هنشوف شو في. يا جماعة هذا المنفق يمكن نروح على هذا وننام. شي تحت الأرض. هي أسطورة شديدة 100 متر تقريبا. هذا صعب فتحه. حاسس حالي عم بلعب هايف لايف. طريق سري. وهون باب تاني. هون ما كملوا. التلفزيون العربي